عليك يا الله العظيم. ان شاء الله يا ابو احمد. يطاف عليهم بصحاف من ذهب. تعليق ان شاء الله. يطاف عليهم بصحاف من ذهب الله الله الله. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس دكتور تعليق والله ما شاء الله. اشكر الله. ان شاء الله. لا اله الا الله. وأنتم فيها خالدون. يا سيدنا تعليق ان شاء الله. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم صلى على سيدنا النبي عليه نار وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة. الله يا سيدنا تعليق ان شاء الله العظيم. اشكر الله. لا اله الا الله. الله يا سيدنا. صلى على رسول الله. لكم فيها فاكهة كثيرة منها وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة
شاء الله العظيم. لكم فيها ما شاء الله. لكم فيها فاكهة كثيرة منها إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا جميل يا دكتور. سلم يا رب. سلم يا رب. وما ظلمناهم ولكن كانوا ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك الله يا سيدنا. ان شاء الله يا دكتور. تعاليك. قال إنكم ماكثون سلم يا رب. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون
بس ودين تلت ساعة كده ونربع. ماشي يا اخويا ماشي، ربنا يوسع عليك، كل سنة وانت طيب.